كنشربوا ديال الناس ديال العطاويه. ها الماء البير السيد الرئيس، الماء البير ديال بلاتي بلاتي. هذا اللي كنشربوا الناس ديال هذا ديال الروبيني ديال هذا ديال الروبيني ديال الدار، اقسم بالله العلي العظيم. هذا الماء نعم اللي كنشربوا حنايا، اللي كيشربوا السيد. هذا بير عادي، هذا بير عادي، ها هو شوف نعم. يعني فلان. يعني فهمونا، غير فهمونا كيفاش حنا نقنعوا ذاك المواطن يشرب هذاك الماء. وحنا انا راه الشيء اللي عاود فهمني الرئيس بان صافي المكتب الوطني وصافي وليتي انت معنا. الماء لا لون له ولا رائحة، اللون هذا علاش لا لون له؟ انا شربته. لا لون وبان لي له. ما عادي. لا لون له انا ولا ذوقوا هذا. رائحة. يلا انا ماشي مع هذوك، انا عادي، انا كنشرب الماء ديال روبيني، راه بدنا نشرب سيدي. تعريف الماء لا لون له. هاد النقطة شفتهم لك بجوج السي شهاب. دابا شوف، بلاتي نكمل واحد النقطة ما جاوبتش عليها. دابا جوده المياه ما غنقولهاش لكم انا، جوده المياه لا ماشي خليت، راه المعايير اللي مأخوذة باش جوده المياه وتعتبر صالح للشرب راه ما متعلقاش بهذا. والسيد المدير. ما غنكمل لك. وانا واخا تكمل لي راه. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. راه اي مدينة ملي كتكون الناس غادي واسمع، تصنت لي، الله يرضي عليك. واحد يقول لي كيفاش غنقنعهم انا؟ انا نقول لك كيف تقنعهم. علاش؟ بان حنا راه شحال من خطره كيتقطع الماء في la régie في اسفي ولا في اي.